مهدي صوابا وهشام بهلوان. إجراءات أمنية غير مسبوقة اتخذتها ولاية أمن الدار البيضاء الكبرى بتنسيق مع أمن العاصمة الرباط، تفاديا لتكرار السيناريو الخميس الأسود الذي شهده كلاسيكو الرجاء والجيش. أزيد من 3500 رجل أمن تم تجنيدهم رفقة القوات المساعدة في مختلف النقاط الرئيسية، انطلاقا من محطات القطار بالدار البيضاء، مرورا بالشوارع المؤدية لمركب محمد الخامس الذي تسهر على عملية تنظيم الدخول إليه شركة خاصة. الأمور الحمد لله غادا عادية بحكم التضافر ديال الأمن وبالتضافر ديال les stades ديالنا، الأمور غادا عادية الحمد لله. الآن دابا تنديروا l'évacuation ديال les stades، راه الامور غادا عادية، وممكن مع الوقت ديال 12 ولا 12 ونص غادي نحلوا البيبان ان شاء الله. إدارة المركب ومن موقعها جعلت العشب في أبهى حلة ليليق بقيمة الحدث. المركب ولا جميع الملاعب المغربية فهي ملك للرياضيين وملك للجمهور المغربي، فالمحافظة عليه راه بحال المحافظة على ملك ديالو. وهذا درنا حملة تحسيسية في هذا المجال هذا، والحمد لله كاين خيرات تام ديال الجمعيات ديال المحبين وديال الإلترات والمتداخلين في اللعبة. قمة النسور والعساكر يتمناها الجميع أن تكون احتفالا بالمدرجات وفوق رقعة الميدان، كي لا تعكس من جديد صورة سيئة عن كرة القدم الوطنية. وخارج الرقعة الرياضية يمكن.